الفيديو اللي هتشوفه دلوقتي ده اوله بصراحة جميل بس نهايته فصيل. دعمك الجميل وشوف الفيديو. Et je comprends pas pourquoi on comprend pas. T'es seul dans le noir, j'espère que ton nom ne t'a pas lâché. Et ils croient savoir pourquoi on en bat. الفيديو لحد هنا هو زي الفل، مع انهم ما دخلوش بالطريقة دي، هم دخلوا بالغصب والعدوان. تعال نشوف اكتر حتة غريبة ولفتت نظري. الفيديو ده لسه نازل من كام ساعة، معنى كده الراجل اللي مغمي عينه وبيديهم الاكل ده دي معناها مصر، لان مصر الوحيدة اللي ساعدته. حتى هنا هو مخبطش على حد تاني. فهل في تصور حمدي بعد كل اللي عملته مصر دي هي برضه مغمية؟